رحل القائل لا في بحلاكي ولا في بغلاكي وشر وحسانك مين ما في مدينة مثلك رزينة وعمر ألوف سنين شهبة والشهبة حلب والوردة الجورية أصلا حلبي صفوح شغالة الشاعر العربي السوري ابن حلب صاحب تاريخ غني من الشعر والأدب رسم خلال سنوات حياته اسما له ولمعشوقته مدينة الشهباء رحل الشاعر صفوح شغالة عن عمر يناهز 66 عاما وقبل رحيله كان أشبه بخلية نحل يعمل فيصل الليل بالنهار لإنجاح احتفالية كان يحضر لها بمناسبة ذكرى تحرير حلب قامة فنية كتير كبيرة وعظيمة وحالة نادرة قدم من الأغاني الوطنية العديدة والأغاني عن مدينة حلب الله يرحمه كان عم ينطر يوم 22 من التحضيرات اللي كان متابع بكل لحظة سبب مرضه الأساسي هو كان اللي حصل بحلب وشافها بعد ما تدمرت بهالشكل هذا وحسبنا الله ونعم الوكيل بس الحمد لله كان له كثير محبين والعالم يلي اجت واتصلت يعني نحن بنتشكرهم كثير حلب كما في كل رحيل احد العمالقه تخرج واهلها لتشييع الراحل من جامع التوحيد الى مثواه الاخير في مقبره الشيخ جاكير بحلب صفوح شغالي اعطى كل شيء وكان كريم بكل شيء اعطى نجوم عرب واعطى نجوم حلب وحدا كثير مهم ونحن خسرنا حجرة أساس مهمة جدا تفتقد حلب اليوم أحد القامات الثقافية الهامة ليس على مستوى مدينة حلب وإنما على مستوى سوريا والوطن العربي لا شيء قد يصف وجوه المشيعين من مثقفين وسياسيين وأدباء وفنانين وأبناء حلب الراحل يملك أرشيفا وتاريخا ورصيدا من الشعر وكتابة الأغاني كتب 1650 أغنية من أشهرها حلب وش عملوا فيك لشادي جميل وطبيب جراح لجورج وسوف تشكرات لفلة إضافة إلى العشرات من الأغاني الأخرى لوائل كفوري وإليسا ولطيفة التونسية وشوفوا بلدي بلد الشمس للراحلة ميادة بسليس وغيرهم وكانت وزارات الإعلام والثقافة ونقابة الفنانين والآلاف من نجوم الغناء والفن والمتابعين نعوا الراحل وأكدوا على خسارة الفن العربي والسوري واحداً من أهم كتابه برحيل الأديب صفوح شغالة يكون سجل المبدعين خسر اسماً مهماً يعتبر أحد قلاع الأدب ليس في سوريا وحسب بل في الوطن العربي أيضا صفوح شغالة وداعا أنس رمضان الإخبارية السورية مدينة حلب